مش هسيب حقي. واحمد سعد انا هعرفه قيمته بجد. ده احمد سعد اللي على حقيقته، اللي ما بيحفظش الجنيل، اللي داس عليا وسيح دمي وخسرني جزء من جسمي وما قالش حتى اسف. ده واحد ضيع كل حقوقي وفي النهايه بيساومني وجايب لي وعايز يجيب لي بلطجيه وبيهددني بالقتل. ده احمد سعد.